هيك راسي الصبح درون يوصل. هلا عيوني ابو زهورة، نشوف المريض ما صار كتير اليوم امتحانات قليلة، الفرق الأدبي قليل مثل الواحد علمه هواي. نادي 5:30 هيجي يضيكم الطلاب مباشر تجي. شلونكم شغلاتكم؟ حتى النومة تخربطت والله. اقعد بال4:30 نجي بال5، نطلع ب2:00 الظهر، هذا الحار. حياتي.